السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا الفيديو رح نكمل عن آخر جزء من البلاد فيسلز. بالبداية رح نحكي عن السبكليفيان arteries، وإحنا بيكون عندنا تنين منهم اللي هو الرايت سبكليفيان artery والليفت سبكليفيان artery. هلا الارش اوف ايورتا احنا بنعرف انه إلها 3 branches. اول واحد منهم اللي هو البريكيوسيفاليك ترانك. البريكيوسيفاليك ترانك بينقسم ل 2 terminal branches خلف وين السترنوكلافيكولار جوينت، ومن هدول البرانشز اللي هو الرايت سبكليفيان artery. بعدين الرايت سبكليفيان artery continuing laterally across the first rib. بعدين رح يصير عندنا الاكسيلاري artery لما يوصل لللاترال بوردر. يعني نيجي نشوف بالصورة هاي، في عنا هون هاي الرايت سبكليفيان artery، هاد الرايت سبكليفيان artery. اوكي، هاي الفيرست ريب. عند اللاترال بوردر منها بده يصير اسم الرايت سبكليفيان ارتري الاكسيلاري ارتري، يعني رح يكمل معانا هون الاكسيلاري ارتري. نرجع لهون. هلا ضل عنا مين؟ الليفت سبكليفيان ارتري. هلا هو begins lower in the thorax than the right subclavian artery. ليه؟ لانه هو عبارة عن direct branch من الارش of the aorta. هلا كل branches اللي من الرايت والليفت subclavian arteries arise from the first and second parts of the artery، ومن ضمنهم عنا 2 arteries اللي هم الvertebral artery وعنا الinternal thoracic artery، وعنا 2 trunks اللي هو thyrocervical trunk وعنا costo-cervical trunk. نيجي نشوفهم بالصورة. هاي في عنا هاي البرانشز عنا 4. أول واحد اللي هو الارتري اللي بيروح للفرتبرال كولوم اللي هو الفرتبرال ارتري، وفي عنا اللي بينزل هون الانترنال ثوراسيك ارتري هيا، وعنا 2 ترانكس، هاي الثايروسيرفيكال ترانك وهاد اللي هو الكوستو سيرفيكال ترانك. نيجي هلا على الاكسيلاري ارتري. الاكسيلاري ارتري supplies the walls of the axilla and related regions، وهي and continues as the major blood supply للmore distal parts of the upper limb. المore distal parts of the upper limb مين هو الميجر blood supply إله؟ اللي هو الأكسيلاري artery. هلا subclavian artery in the neck becomes the axillary artery at the lateral margin of the first rib، وهذا الاشي اللي حكيت عنه قبل شوي. وبعدين passes through the axilla، وبعدين رح يكمل عنا اشي تاني اللي بنسميه اللي هو البريكيال artery. متى البريكيال artery؟ على الانفيريور margin of the teres major muscle، وهيها هون بالصورة. هاي التيرس ميجر مسل، هاي اللي هون هاي التيرس ميجر مسل. على الانفيريور بوردر من التيرس ميجر مسل رح يكمل عنا مين؟ البريكيال ارتري اللي هو هاد. اوكي، هلا هون هاي عنا الرايت سبكليفيان ارتري، بعدين بيجي عنا من عند الفيرست ريب اللاترال مارجن اوف ذا فيرست ريب رح يكمل عنا مين؟ الاكسيلاري ارتري، وعند الانفيريور مارجن اوف ذا تيرس ميجر مسل رح يكمل عنا البريكيال ارتري. هلا البريكيال ارتري وهو الميجر بلاد فيسل للupper arm. هلا it is the continuation of the axillary artery beyond the lower margin of the teres major muscle، وهلا ذكرتها. بعدين it continues down the ventral surface of the arm until it reaches the cubital fossa at the elbow. نرجع للصورة هون. هاي عنا هاي المنطقة اللي هو هون بنسميها الكيوبيتال فوسا. بهاي الكيوبيتال فوسا هون بيجي عند الكيوبيتال فوسا حكينا بيكمل بيوصل لعنده البريكيال ارتري. بعدين بهاي المنطقة رح يصير في عنا ديفيجن للبريكيال ارتري، ورح يعطينا الراديال ورح يعطينا الالنر arteries which run down the forearm. في بعض individuals بعض الاشخاص البايفوركيشن للبريكيال ارتري بيصير عندهم much earlier، فبيكون الالنر والراديال arteries extends through the upper arm. هلا البلس of the brachial artery is palpable، يعني احنا بنحس فيه لما نحط ايدينا عند ال anterior aspect of the elbow رح نحس بالبلس تاع ال brachial artery، وبيكون هو medial to the tendon of the biceps. هيهم هاد التندون of the biceps، هي هون هيك هذا التندون of the biceps، فهو بيكون medial للتندون of the biceps. بصير عندنا بعدين البايفوركيشن الراديال بيعطينا الراديال artery والulnar
artery. وبحكي هون انه الاستيثوسكوب باستخدام الاستيثوسكوب والسفيغمومانوميتر اللي هو البلاد بريشر كف بنقدر احنا نقيس البلاد بريشر. هلا نيجي نحكي عن الابدومينال ايورتا. الابدومينال aorta begins at the aortic hiatus of the diaphragm. هاي عنا اللي هون لونه اخضر هو مين؟ الابدومينال aorta، وهاد اللي هون هو الديافرام. فهو من aortic hiatus على مستوى lower border of vertebra T12 رح يبدأ عنا الابدومينال aorta، وهو الابدومينال aorta هو largest blood vessel in the body. هلا terminal branches تاعون الابدومينال aorta are the two common iliac arteries. هيهم two common iliac arteries هم terminal branches of the abdominal aorta. هلا نيجي نحكي عن branches تاعون الابدومينال aorta. هاي الصورة هون مش مطلوب منا كلها، بس الاشياء البسيطة، اشياء بسيطة. اول شيء رح نحكي عنه مين هم three anterior visceral branches. 3 anterior visceral branches. نيجي نشوف هاي الصورة. في عنا هذا اللي هون اللي هو اسمه السيلياك، وفي عنا هذا اللي هون اللي هو superior mesenteric artery والinferior mesenteric artery. هم هدول الثلاثة هم الانتيريور لأنهم جايين من قدام، هدول هم الانتيريور اوكي anterior visceral branches. بعدين عنا إذن مطلوب منا السيليك artery، السوبيريور mesenteric artery والinferior mesenteric artery. بعدين رح نحكي عن مين؟ three lateral visceral branches. 3 lateral visceral branches مين هم هدول الثلاثة؟ هيهم في عنا السوبرا renal artery، وعنا الرينال artery وهو اللي بيروح للكدني، وفي عنا الجونادل اللي هم مين؟ اللي هم التستيكولر والأوفيريان artery، طبعا depending on the gender of the subject. هيهم هون اللي هم السوبرارينال artery، الرينال artery، وعنا التستيكولر or ovarian artery. وبعدين بيجي عنا مين؟ الفايف lateral abdominal wall branches. هم 5، 4 منهم اللمبر arteries، وواحد منهم الانفيرير فرينك artery. الانفيرير فرينك artery اللي هو أول واحد بيطلع من هاي الديافرام، وهذا الابدومينال artery أول واحد اللي هو الانفيرير فرينك. وفي عنا اللمبر اللي هم ايش؟ 4، هاي 1 2 3 4. ضل عنا مين؟ اللي هو التيرمينال، الثري terminal branches، ومين هم؟ التو common iliac arteries، وعندنا الميديان sacral artery. وهيهم هذا الميديان sacral artery لأنه هدول احنا بنحكي عن التيرمينال، هذا هو. وعندنا التو common iliac arteries اللي هم هدول. وهي هون موضحين هون بالصورة. في عنا هذا الابدومينال aorta، هون التو common iliac arteries، وفي عنا هذا السيلياك ترانك، وفي عنا هذا السوبيريور mesenteric artery والinferior mesenteric artery. هلا ضل عنا الارتريز of the lower limb، الفيمورال arteries. هلا في عنا 4 arteries بيدخلوا للثاي. مين هم؟ عنا الفيمورال artery، عنا الأوبتيريتر artery، والسوبيريور والinferior gluteal artery. هلا أكبر واحد فيهم اللي هو الفيمورال artery هو أكبر واحد، وهو supplies most of the lower limb. هاي هون نشوف بهاي الصورة. في عنا هذا الابدومينال artery. بعدين بيجي عنا الcommon iliac artery. الcommon iliac artery بينقسم ل external iliac artery والinternal iliac artery. الاكسترنال iliac artery اللي هو الفيمورال artery، لكن الانترنال iliac artery بينقسم لثلاثة اللي حكينا عنهم قبل شوي: السوبيريور gluteal artery، الانفيريور gluteal artery، وضل عنا مين؟ اللي هو الأوبتيريتر artery. ضل آخر شغلة ذكرها الدكتور، حكالنا إنه في عنا البلفس has 2 parts اللي هو عنا true وعنا false part. الترو بيكون تحت الإلياك كريست، بينما الفولس بيكون فوق الإلياك كريست.
نيجي نشوف هون، هاي عنا هاي المنطقة اللي هي الابدومينال كافيتي عند الإلياك كريست هون، اوكي. فوقها بنسميه false pelvis واللي تحتها الترو pelvis. وهيك بنكون خلصنا احنا كل blood vessels، وبتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.